أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. وإن الساعة لآتية
بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا الساعة وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقنا السماوات والأرض وما الصفوة إن ربك هو الخلاق العليم وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن ولقد آتيناك سبعا
وإن الساعة لآتية وإن الساعة لآتية وإن ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين وربك لنسألنهم أجمعين فاصدع بما تؤمر فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى سبحانه وتعالى عما يشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوا سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إلا ما شاء بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله نحوا سنقرئك فلا
صدق الله